وش اللي صار يا الربع؟ جاتني يوميمتي قالت ابيك توديني مسجد الراجحي. صديقتها امها بعد صلاه الميت بتاخر شوي بجلس مع صديقتي وواسيها وكذا. انا فيني اللقافه احب افر، ريت جلست افر في المسجد وفي نفس الوقت الواحد يتعظ يعني. تاثرت دخلت كذا في مكان مكتوب غرفه السلام. اي انا ما كنت ادري بس يعني استنتجت انه وشو فيها اهالي الميتين الله يرحمهم نايم يقول لك شوف لا تفعل اكثر من المطلوب منك. انا وقتها قلت يا رجال خلني بروح اكسب الاجر وبروح اسلم عليهم بعلم الله خير واروح. دخلت الغرفه اللي فيه تقريبا 6 أو 7 يمنيه، ريجي العاصبين رؤوسهم وريجي المطاليق كفو. قلت السلام عليكم، احسن الله عزاكم، والله يغفر له ويرحم ميتكم. تلفتوا على بعض زي كذا، قال الله يجزاك خير الله يجزاك خير. فيه الغرفه كذا عرفتوا وفيه الجنازه. مخي خاني يا الربع، قلت الله يرحمه ويغفر له ودنق على الجنازه. اول ما حبيت راسه قشط جسمي، قلت لما حبيت الجنازه انا هبت. طالعت فيهم على اليمين للريجيل بدوا يشتطون ويعاينون في بعض يتلفتون في بعض. قلت انا الله يرحمي واعطيهم ظهري وامشي. كتب حسن حبيت لي مره واروح ورش عمري بالماء. انا انبهت، دخلت على الريجيل استغفر الله وحبيت المراه وهي ميته وانا ما ادري، نذر اني لا اعلم. الرجال عندهم حاله وفاه وانا داخل بخدي ذا. واجلس واشرب ماء بعد ما غسلت وجهي. طالعت قلت سود الله وجهك. امي علمتها ايش قالت؟ قالت انت صادق تقول؟ قلت والله. قالت استغفر الله واتوب اليه. تقول